النهارده انا هديكي وصفه لعلاج شخير الزوج المزعج او الزوجه المزعجه، وهو بكل بساطه وسهوله زجاجه من زيت القرنفل. شايفينه؟ اهو ده زيت القرنفل، ركزوا معايا كويس عليه. هو ده، خليها جنبك، واول ما تسمعي شخيره افتحي الازازه وخليه يشمها وهو نايم يمين وشمال، ومبروك هيوقف شخير على طول، او هتوقف شخير على طول. ومع السلامه.